السلام عليكم، انا شكري وهعمل معكم النهارده البسبوسه اللي عليها جدل كتير وافتكاسات كتير والناس بتتكلم فيها في مواضيع ما تخصهاش بالمره. اهيت البسبوسه قدامكم اهيت، ما شاء الله زي الفل، طريه ومسقيه كويس وحمرا من جوه، وما حطيتش فيها حاجه من اللي بيتقال عليها في الفيديوهات اللي انتوا بتشوفوها دي خالص. اهو عندي نص كيلو سميد، وعندي 375 سكر، وعندي 95 جرام سمنه، 5 معالق سمنه على نص كيلو السميد و375 سكر اهمت. حطيت السكر على السميد وقلبته وفوق السمنة، وبس بأكد على المرحلة ديت ان انت تبسي الدقيق ده كويس بين ايديك كده، تدعكيه بين ايديك كويس. يعني دي مرحلة بس هي المهمة في الموضوع كله، تدعكيه بين ايديك كويس اهوت. دعك بين ايديك، دعك بين ايديك لحد ما تلاقي انا عايز اغلف حباية السامولينا او السميد بالسمنة اهوت. قلب، ادعك كويس. انا سايب مدة العجن زي ما هي، ما شلتش منها حاجه في المونتاج خالص عشان تعرفي ان هي ما بتاخدش وقت وما بتاخدش حاجه. عندي 50 جرام جوز الهند حطيتهم عليها وقلبتهم اهوت، اقلبهم في بعض كويس. عندي 185 جرام لبن، يعني كوبايه ناقصه سنه زي ما انتم شايفين، لبن ساقع. ايدك صوابعك زي ما وريتك كده، وهتقلبي، مش هنعجن، هتقلبي الموضوع اهو. دي وقت العجن بالظبط اللي انا خدته وانا بعمل لكم البسبوسه دي، لا شلت منها ولا حطيت فيه اهوت. بعجن طبعا من غير بيكنج باودر ومن غير زبادي ومن غير الافتكاسات اللي هم بيعملوها دي، لان انا باكد لكم لو حد في الناس اللي بتتكلم ديت عمل البسبوسه بايده، مش هيقول بيكنج باودر، ومش هيقول طحينه، ومش هيقول زبادي، لان دي مش كيكه وماهيش يعني، مش عارف والله. ربنا يسهل الجميع. وبدعك بالراحه البسبوسه اهوت زي ما قدامكم اهوت. خلاص على كده، متشكرين. خلصت البسبوسه بتاعتي اهيت. اهي عندي الصينيه بتاعتي اهيت مدهونه سمنه. الصينيه دي مقاس 23، بتاخد نص كيلو سميد بالظبط. بنزل فيها العجين بتاعي وبوزعه بصبعي كده بطراطيف صوابعي على على الصينيه. انا عايز الصينيه كلها تبقى ميه واحده اهوت. اوزع العجينه على الصينيه كلها عشان اما اضغطها تبقى كلها سوا بعضها اهوت. طراطيف صوابعي كده، هي مفروله لسه الوقت ما عجنتش اهيت. واوزعها على الصينيه كلها بالراحه كده، والجناب والوسط والاماكن بتاعتها، وهبدا ان انا اضغط عليها بايدي واساوي، اخليها كلها ميه واحده. باكد طبعا على الحروف بتاعت البسبوسه بتاعت الصينيه اهوت. انا زي ما قلت سايبها لكم بالظبط زي ما انا عملتها، الوقت بتاعها، أنا بتكلم على الوقت والمكونات. ربنا يعلم ان المكونات اللي قدامكم هي دي اللي اتحطت في في البسبوسه، ودي النتيجه بتاعتها اهوت. بتك عليها، بفردها في الصينيه. الصينيه المدهونه سمنه بس، من غير طحينه ومن غير اي مواضيع. المفروض ان الطحينه غاليه جدا، يعني حاجه هتغلي المنتج ده، انا هبيعه ازاي؟ الله المستعان. اخبط البسبوسه في الارض كده، الصينيه في الارض، الخطوه دي مهمه برضو اهيت. تبقى كلها ميه واحده. عندي شويه مكسرات هرشهم على الوش، ما عندكش شويه مكسرات على كده خلاص ساده اهوت. ارش مكسرات مكسوره، نص كسره، مش ناعمه، مكسرات خشنه يعني. ده كان بندق ولوز
اهوت. هتك عليه بايدي، هدخله جوه البسبوسه، هدخله جوه الصينيه عشان لو فضل على الوش كده هيتحرق، فلازم يبقى غطسان في البسبوسه علشان ما يتحرقش اهوت. سويت البسبوسه، سويت الصينيه كلها اهيت، وهتخش الفرن على نار حاميه، اعلى نار عندك في الفرن تدخليها عليه يعني 200. فرن البيوت كلها مش هتزيد عن 200، بس فرن سخن، مش تدخلي وتولعي عليها الفرن. فرن والع من بدري سخن لو سمحتم، فرن والع من بدري سخن. اهي زي ما انتم شايفين شكلها ما شاء الله استوت. والشربات بتاعها كوبايتين ميه وكوبايه سكر، موضوع مش صعب ومش مستاهل ان انا اصور واقول عليه. كوبايتين ميه وكوبايه سكر اهوت. وهسقي الشربات سخن وهي سخنه، وهسقي البسبوسه بتاعتي قدامكم اهيت، بتشرب على طول اهيت. لا لو ما شربتش تعرف ان هي مكتومه، تعرف ان هي فيها حاجه. دي الشربات اللي بحطه بتشرب على طول اهو. شربتها خفيف، قلنا كوبايه سكر وكوبايتين ميه، عليهم بقى سنه فانيليا، عليهم سنه صغيره موارد. عايزه توسعي الدنيا قوي بقى، لو عندك معلقه سمنه بلدي صغيره حطيها في الشربات. لو انت شغاله بسمنه نباتي طبعا بتدي طعم وبتدي ريحه كويسه. اوعي تستعملي ايسانس السمنه البلدي في البسبوسه بالذات او الشرقي، ده بيعمل حمو وبيضايق فعلا اللي بياكل. اهوت بتشرب اهيت اهي. بتك عليها بصبعي كده، لو جابت ميه، لو يعني طلعت ميه يبقى خلاص، ما طلعتش ميه يبقى لسه، لان السميد بيشرب بعد كده. هزودها شويه اهوت. شايفين لونها؟ انا وانا بسوي بدوس شويه على اللون، بغمقها سنه، لان الشربات بياخد من اللون بتاع البسبوسه لما تيجي تسقيه، بياخد منها، بياخد من الحمار بتاعه. فبزودها سنه علشان يبقى شكلها حلو كده اهي. شربت خالص وبردت اهي. الصينيه قدامكم، الصينيه مقاس 23، واخده نص كيلو سميط. هوريكم حته شكلها ايه البسبوسه بتاعتنا اللي هي من غير بيكنج باودر وزبادي وطحينه. هوريها لكم اهيت وتشوفوا وانتوا تحكموا وجربوا انتوا، واكتبوا لي في التعليقات لو عايزين تكتبوا. هقطعها اهوت. انا عايز اوريكم حته بس شكلها ايه اهوت. بسبوسه تحفه تحفه، وجربي وشوفي اهوت. هطلع لك حته اهوت اهوت. ادي اهوت حته البسبوسه ما شاء الله ماسكه نفسها ومقرمشه من تحت، مش محروقه، ومظبوطه زي الفل اهيت اهي. بسبوسه بالمكسرات زي اللي بتشتريها من بره بالظبط، ان ده المقدار اللي الناس بتشتغل بيه. لا بيحط بيكنج باودر ولا بيحط زبادي ولا بيحط طحينه في الارضيه اهوت. انا اتعمدت اقطع لك الموضوع بالشوكه كده عشان تعرفي مدى الطراوه بتاعتها، وان هي شاربه او مش شاربه، وقلبها من جوه محمر اهوت. طريه خالص مش محتاجه يعني. يا ريت تجربوها وتقولوا لي رايكم ايه، لان هي المقدار ده جميل جدا ومضمون جدا، بس لو مشيت على الخطوات اللي انا قلت عليها. طولت عليكم في الفيديو ده لان كنت حابب اوريكم طريقه العجن بالظبط ايه هي، والوقت اللي هي بتاخده. الموضوع كله ما خدش 10 دقايق، ما كملش 10 دقايق اهوت. شايفين شكلها في الصينيه بتاعتها. واذا عجبكم الفيديو اعملوا لنا لايك وشير، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.